حاس بك شحط رمضان، ولكن ما عنديش دليل. ايه يا شحاط رمضان، صيفطو لصاحبك، صيفط هاد الفيديو لصاحبك. الا ما شحطوش هو غتكون انت اللي شحطيه باينه. الدراري 8 ديال الصباح هادي وجيت تنصور لكم فيديو وصايم، لذلك قدروا المجهود ديالي، راه تندير مجهود كبير كبير. لذلك خلي معاك like، commentaire زوين. بغيت هاد الفيديو يوصل ل 100 like ضروري الدراري، باش الفيديوهات الجايين الروينه والبلباله. يلا بلا ما نطول عليكم الدراري، like، commentaire زوين ما تنسوهاش. نبداو. السيجار معمر اللي ما كيخطانيش في الطابله ديال الفطور، كنحتاجو الورقة الزرقاء والحشوه، كنحتاجو هاد القرفيه، ولا بغيتو تزيدوا معاها حتى الحشوه الخضراء كيجي بنين ولذيذ ورائع، غير وحيده كتعطيك الطاقة طيلة اليوم. اما التقرميشه، سمعوا التقرميشه، ايوا partagez اللي اختي واخا تعطيني شوية من داك السيجار، راه ما عنديش المقادير باش نصاوبو. الله عندي شي واخا ندير لي حشوه ب20 درهم وبلاصه 200 درهم ندير 50 درهم هانيه. حتى فين كاينه بعد هاد 20 درهم وهاد 50 درهم؟ عندي غير 10 دراهم. This is رايحة اي vai. Vai, mãe, vamos tirar. Pessoa sanguínea. Aê! شتي علاش ربي قال لك ان الله لا يحب الفرحين. درتي شي حاجه، درتي شي انجاز، ما تفرحش، ما تفرحش اصاحبي، ما تفتخرش، فهمتي؟ حيت ديك الفرحة كتخسر لك كلشي، فهمتي؟ ما تفرحش بزاف، المهم شوية بين وبين. ناري كي داير لي، ناري ناري. شتي كيضربوا صاحبي، ناري وجهو مشى صاحبي. فكرني هاد الفيديو غير في هذاك اللي قال ليه سي محمد بيكالتي بيكالتي بيكال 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 كال بيكال. الخوت والله الا تلقوا عليكم في ديك deuxième، والله اقسم بالله الا تلقوا عليكم. Deuxième دابا من هنا ل 2030 دير تسني contrat مع راكم عارفين. حتى كيفاش شنو هي؟ والله الا تلقوا عليكم اقسم بالله. وفي رمضان، رمضان عيب الله، هادشي تيدوز في رمضان. قال لك لطيف لكن الإعلام يشوه صورته. وحنا مالنا يا صاحبي؟ انتوما المغاربة بديتو عاوتاني كتلحسو فيه. وا صاحبي المغاربة الحنان، لا الموجة اللي جات تديكم يا صاحبي. وحنا مالنا الا كان لطيف والا كان قبيح، حنا مالنا يا صاحبي؟ حس بك شحط رمضان ولكن ما عنديش دليل. هاد الفيديو صيفطو لصاحبك، طاقي في هاد الفيديو، راه باينة يكون شحط رمضان. الا ما شحطوش هو غتكون انت اللي شحطيه باينة. فاش انت اللي كتفيق مالين الدار يتسحروا وكتشوفهم يتسحروا قدامك. قلبي في المدينة وجد. وعرفتي الا كنتي بيطالي ما كدير حتى شي حاجة في حياتك وفيقتيهم وكدير فيهم دوك الشوفات، زعما راه كتحس براسك درتي انجاز. ما عرفتش واش غير انا بوحدي ولا كاملين. كتبوا لينا في الكومونتيرات واش حتى نتوما السنة الاولى دابا الى واش حال. بغيت نسولكم، دابا حنا كاملين عارفين باللي الله عز وجل هبط ابليس من الجنة الارض حيت رفض انه سجد لادم، ياك؟ ولكن علاش حنا ما عرفناش ولا ما نظنوش باللي نيه ابليس؟ كانت انه كيظن باللي وقيل الله كيختبرو واش غادي يسجد لغيره، فهمتي؟ حيت الا ربي اختي ما تكمليش ما تكمليش، ها حبسي هنا، ولكن غا سيري سيري. Donc راه كيسجد لغير الله، فهمتيني؟ وهو ابليس كان كيقول وقيل الله كيختبرني واش غادي نسجد ولا لا، فهمتي؟ داكشي باش هو رفض يسجد. اختي واش عقلك مزغب؟ طلع ليه داك الزغب اللي في راسك تحشى في عقلك ولا كيفاه؟ ما فهمتش انا اختي. اول حاجة ابليس كان من الملائكة، واذ قلنا للملائكة اسجدوا لادم فسجدوا الا ابليس. يعني اش كتعني ديك الا ابليس؟ يعني حتى ابليس كان من الملائكة. دابا غير بالعقل غتفهم، ابليس كان من الملائكة يعني كفر بالله، ما بغاش يسجد لادم. داكشي علاش كيفاش غنشرح لكم دابا؟ المشكلة اللي ما كيصليش راه رفض السجود لله عز وجل. اول حاجة راه انا ماشي شيخ ولا شي داعيه، باش نكونوا واضحين، اللي ما تيصليش راه رافض يسجد لله عز وجل. اما ابليس رفض يسجد غير لادم. يلا دابا غير بينك وبين راسك، راه ابليس حسن منك اصاحبي، سير تصلي يا صاحبي. حتى واحد ما يعقل نهار الشينوي يسلخ عثمان. شكون هذا عثمان؟ عثمان قوزان ولا؟ عثمان تيهرب اصاحبي. شو الشينو؟ ناري يا صاحبي، صاحبي واه الايام واه دوك الايامات 2023 و 24 فاش الشينوي تشهر في الفيسبوك في رمضان، كان تيلوح لينا فيديوهات كل نهار اصاحبي. كان الحلم ديالو هو يشد راسو، ديما تيجري مورا راسو. دابا هاد الفيديو هذا ماشي بصح، فهمتي؟ هاي دايرين داكشي فاش تيطيح ليهم التفاعل، راكم عارفين بحال الياس المالكي ودوك streamers كطيح ليهم التفاعل، ما كيبقاوش الناس يتفرجوا فيهم، كيشبكوها بيناتهم مسرحية وصافي الدراما، فهمتوا؟ واحمد الصابري حتى هو ما نساوهش، قال لك واخا تكون وصلتي لزك انستغرام ما غاديش توقعها. شنو غيقول ليه زعما؟ الصحة ويا الصحة يا عدوت اللي مولاها يا صحة ويا صحة يا اللي عدوة مولاها. والله الا هي اقسم بالله ما تفرجت في الفيديو الدراري، والله الا قمرت وجبتها هي هادي. الناس اللي مازال ما عرضوش عليا الفطور. Dépêchez-vous، عرفتي شنو هي dépêchez-vous؟ وزربوا نوضوا، راه ما بقى والو في هادشي، نوضوا من النعاس réveillez. سربيو سربيو اصاحبي، dépêchez-vous dépêchez-vous اصاحبي، رمضان ما بقى ليه والو ويخرج اصاحبي. عرضوا على صحابكم، ديروا شي فطور جماعي، نشاط وكذا. داك الطفل اللي عنده كاع الالعاب وما كيلعب معاه حتى واحد. اللي صوب هذا الفيديو هذا غتخرج علينا اصاحبي، باينة شي مصري هذا ولا اش بغينا اصاحبي. بغيتي تلعب معاه سير لعب معاه انت بوحدك اصاحبي، واش مريض اصاحبي ولا مالك؟ بنادم عاطيك اتساع اصاحبي، اللي عطاك اتساع احترمو اصاحبي، ما تجبدوش. ما فهمتش انا اصاحبي علاش تتقلب، علاش تتقلب؟ اللي كيسولني مع من انا، مع امريكا انا معلم. الصراحة حتى أنا مع أمريكا. ملك المغرب يلقي خطابا حول المشاكل في الشرق الأوسط. Hamburger. الله يهديكم اصاحبي، ما تبقاوش تصيفطوا ليا بحال هاد الريلزات اصاحبي، ناري تدبروا لينا عليها اصاحبي. العلماء لا يوجد شيء اسرع من البرق، صلاة صاحبي. ما فهمتش انا صاحبي، تيصلي دغيا في الركوع تيديرها، ما عرفتش اش تيقول في الركوع، واش غير تيديرها وتيطلع، ما فهمتش انا صاحبي واش تيقول سبحان ربي العظيم مرة واحدة وتيطلع، ولكن حتى ديك الوقيته فاش يقول سبحان ربي العظيم ما كيديرهاش في الركوع، بحال اللي قلت تيديرها وتيطلع ديري. قبعني المكي جالس ناشر رجلك تينا ولا لك امينه كتكركرو ها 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 ها، ها وانا تعمل لي هو هو هو. والله الا قلت لكم راه طلقوه لكم في ديك التلفازه المغربية، اقسم بالله اللي تيتفرجوا في التلفازه واش عادي تفرجوا في هذا الشيء مع العائلة ديالكم؟ ما فهمتش انا صاحبي، تتفرجوا فيه مجانا. المهم هادشي اللي كان في هذا الفيديو هذا الخوت، كنتمنى يعجبكم، خليو معكم like commentaire زوين، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.